السلام عليكم الغزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم طيبه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وبصحه جيده، ومرحبا بكم دائما المجوهرات سامح. نهار جديد وفيديو جديد واكيد موديلات جداد. اليوم البنات جبت لكم mariage واكيد شي موديلات اخرين ديال الكورميتات. مرحبا بكم الف مرحبا. دائما 18 carats. اللي بغات البنات شي حاجة ديرها تواصل معايا في الواتساب. مرحبا بالجميع، توصيل لجميع المدن المغربية فابور البنات، حتى كتوصلوا ب la commande عاد كتخلصوها. فمرحبا بكم كاملين البنات. نذكركم بالارقام ديالنا 0658 91 77 42 او 0667 90 12 82. مرحبا بالجميع الف مرحبا. بارطاجيو البنات و les likes والتعاليق الزوينة كيف ما العاده، واللي ما تابوناتش في القناة دير abonner في فيسبوك وفي تيك توك وانستغرام وهنا في اليوتيوب. ومرحبا بكم كاملين الغزالات ديالي. يلا باش ما نطولش عليكم البنات، كما قلت لكم كاين ال mariage البنات، موديلات زوينين اكيد في ال mariage، والثمن اكيد راه دائما كنحاولوا نديروا الثمن مناسب كيف ما تتعرفوا الغزالات ديالي. غنبدا لكم ان شاء الله بهذا، ها هو simple البنات اللي باغي ال mariage ما فيش الحجر كاع بمره. كاين البنات هذا ها هو كما تتشوفوا كما تيبان لكم كيجي غزال simple، ما فيه لا حجر لا والو، رائع البنات. هذا تلبسوه ديما هانتوما. هذا الموديل راه فيه القياسات البنات، يكفي انكم تشوفوا نتوما شحال كتلبسوا في الدورة ديال يديكم. ومرحبا بالجميع. هانتوما بالنسبة لهذا الثمن ديالو 2100 درهم، 42000 ريال. كما قلت لكم البنات راه كيجي خطير وزوين وتبارك الله، زعما ما فيش الحجر كاع مرة. كاين هذا الموديل هذا اللي فيه gourmette وال vis كما تيبان لكم البنات، gourmette وال vis كيجي زوين بزاف رائع حتى هو. نفس الشيء ما كاينش الحجر البنات كما تيبان لكم، كيجي زوين تبارك الله ما شاء الله. هانتوما قرب لكم مزيان تشوفوا شي حاجة اللي راقية وزوينه وصحيحه. هذا راه الدورة ديالو شوية كبيرة كما قلت لكم البنات، راه كاين كاع القياسات. شوفوا نتوما شحال كتلبسوا. بالنسبة لهذا الثمن ديالو 2500 درهم، 2500 درهم البنات. كيجي زوين تبارك الله ما شاء الله، وفيه حتى الاخفاف. كاين عندي البنات هذا، هانتوما شوفوا هذا تا هو كي تيجي غزال غزال البنات. هذا بحال ال gourmette تا هوايا، هانتوما غير باش يبان لكم مزيان كيجي رائع، ما كاينش الحجر بمرة البنات. فاللي بغات شي حاجة مرحبا بها. ومن طبيعة الحال كاين بزاف د الموديلات البنات، نتوما والذوق ديالكم وكل واحد شنو تيعجبها. كاين اللي كيعجبها الموديلات اللي فيهم الحجيرات، كاين اللي كيعجبها simple، كل وحده كيف ما قلت الذوق ديالها. هانتوما بالنسبة لهذا البنات الثمن ديالو 2200 درهم، 44000 ريال، 44000 ريال. كيجي حتى هو زويون وراقي حتى البنات، كيجيو فنين هادو. هانتوما صراحة زوينين زوينين الموديلات كلهم رائعين كلهم، شي حاجة اللي top ديال ال top. البنات كيسولوا على ديك ليبرا في هذا في ال mariage. كاين البنات هذا هو راه خفيف شوية، هذا شوية خفيف كما تيبان لكم، حتى هو راه تيجي زوين ورويقي، ما كاينش الحجر. حنا دائما كنحاول نجيب لكم شي حاجة اللي هكا ما فيهاش الحجر بزاف وتلبس ديما. هذا كما قلت لكم راه ماشي شي حاجة اللي ثقيلة بزاف، ماشي تاني، المهم في القياس بين وبين. كاين واحد اخر ثقيل انا غنوريه لكم. تبارك الله ما شاء الله تيجي زويون رائع رائع رائع. هذا الثمن ديالو 1800 درهم، كيجي زوين. وكاين البنات هذا حتى هو ديك ليبرا، هذا ثقيل، ها نتوما هذا راه ثقيل كما تشوفوا راه باين البنات، حاجة اللي ثقيلة راه باينة، حاجة خفيفة راه باينة. هانتوما كيجي غزال تبارك الله ما شاء الله. هانتوما شوفوا رائع رائع البنات. هذا الثمن ديالو 2300 درهم، 46000 ريال. شوفوا البنات 46000 ريال، هانتوما 2300 درهم. كيجي خطير وزوين وصحيح البنات، هذا ما كيطرطاش نهائيا، شي حاجة اللي فنه. 46000 ريال البنات. اللي يعجبها اي موديل البنات من هادو فقط دير له screen. كاين الغزالات ديالي هذا ها هو، كاين هذا الموديل حتى هو زوين وراقي، فيه من هنا كيجي بحال ال gourmette من هنايا. هذا فيه شوية حجيرات ولكن ماشي بزاف البنات. ها نتوما باش تشوفوا مزيان الموديل كيفاش داير. صراحة كيجي غزال زوين بزاف. شوفوا البنات شي حاجة اللي صراحة روعه وثقيل وصحيح البنات. هذا الثمن ديالو 2500 درهم، 50000 ريال البنات. 50,000 ريال، شي حاجة اللي تبارك الله ما شاء الله زوينه. وتا هو كيف ما قلت لكم تبارك الله الحاجة راه حتى كتلبسها البنات عاد كتبان. هانتوما شفتوا رائع، شفتوا كي دايرة البنات، 2500 درهم، 50,000 ريال، شي حاجة اللي زوينة وراقيه وصراحة الله زوينين زوينين هادو بزاف. الثمن راه ثمن مناسب البنات. كاين هذا simple يعني ماشي mariage، خويتمات عاديين، كيجي زوين البنات. هذا فيه هذوك حجرات هكا في الابيض الازرق، غزال غزال فنيون. والصحة ما نقولكمش البنات تبارك الله ما شاء الله راه صحيح نهائيا، راه ما كيططاش، زويون زويون بزاف. هانتوما البنات شوفوا شي حاجة اللي فنه وموديل جديد غزال، ماشي شي حاجة اللي مطليه ملبوسه بزاف، تيجي خطير البنات. هذا زويون بزاف بالنسبة للثمن ديالو 2100 درهم، 42,000 ريال البنات، 42,000 ريال كيجي غزال. كاين حتى هذا حتى هو، ها هو تيجي زوين حتى هو البنات، شي حاجة زوينة بزاف و simple و Raisin البنات. هذا Raisin تيجي غزال. ها نتوما شوفوا الموديلات، شفتوا الموديلات كي دايرين، شي حاجة فنه غزال البنات غزال. هذا تا هو 2100، هانتوما بجوج فيهم هادو راه نفس الثمن. هانتوما الغزالات كما تتشوفوا نفس الثمن اللي عجبكم، مرحبا والف مرحبا. 2100 درهم، وهذا تا هو 2100 درهم، 42,000 ريال البنات. اللي عجبها شي موديل مرحبا. كاين هذا ال gourmette، ها déjà كنت وريتهم لكم البنات، كيجي هكا gourmette ومن هنايا بحال الشكل ديال الطروادي، كيجي مخرم البنات من هنايا وداير هكا مسيرسي بهاد الحجيرات، كيجي زوين تبارك الله ما شاء الله غزاله البنات غزال موديل تبارك الله ما شاء الله زوين بزاف. هذا الثمن ديالو 3000 درهم البنات، 60,000 ريال. تا هو شي حاجة تبارك الله ما شاء الله ما نقول لكمش البنات، زوين وصحيح وديال ديما عملي. كاين gourmette البنات تاع الطروادي دائري، هانتوما كما تتشوفوا دائري وبسلسلة هكايا Chopard غليظة بطبيعة الحال، كتسدوا فين ما بغيتو، العوينة اللي عجبتكم كتسدوا فيها على حسب الدورة ديال يديكم. هذا الثمن ديالو 2200 درهم البنات، 44,000 ريال. كيجي زوين كما شفتوا راه gourmette غليظة البنات، يعني السلسلة ديال ال Chopard وغليظه، ماشي gourmette عفوا ديال ال Chopard غليظة، ماشي شي حاجة اللي زعما كاين رقيقه. وكاين هذا تا هو ال ovale، هانتوما شوفوا ال ovale تا هو تبارك الله ما شاء الله كيجي باين في اللبسه، كيجي غزال غزال البنات. هذا ال ovale تا هو زوين صراحة الله، وماشي شي حاجة اللي تطغطى لكم البنات. شفتوا كي تيجي زويون بزاف، موديل غزال راقي، هانتوما شي حاجة اللي رائعة. هذا الثمن ديالو 2500 درهم، 50,000 ريال البنات. كيجي خطير خطير صراحة الله. هادو راه زوينين البنات، راه فيهم موديلات في الطروات ديال البنات، الطروات دي كاملة فيهم شي حاجة اللي خفيفة. كتلقاي هاد الشبيكه هادي اللي تتكون مخرمة تتلقاوها البنات، راه غير تديروا لها هكا تتقيسوها تتضغط كلها تتعوج تتمشي. هانتوما هادي تبارك الله، هانتوما شوفوا الصح والعمل، شي حاجة اللي زوينة بزاف. كاينين gourmettes خفاف كما تتشوفوا، هانتوما شفتوا هادو كي تيجيو البنات. كاينه هادي راه الطروات دي حتى هي على هاد الشكل، وحتى هي gourmette ديالها كما تتشوفوا ال Chopard رقيقه. هادو كلهم Chopard رقيقه. هانتوما البنات نتمنى يكون واضح لكم البنات. هانتوما شوفوا هادي Chopard رقيقه. هانتوما كاين هذا طروادي كما تتشوفوا موديل جديد في الطروادي حتى هو كيجي زويون. وكاين بطبيعة الحال هذا ديال تيفاني حتى هو زوين، وكاين فيه حتى اللي كيجي هكا دائري بالنسبة لهادو ديال تيفاني. كاين هذا ال gourmette كيجي كله gourmette هو خفيف ظريف، يعني كلهم زوينين هادو، واكيد الثمن ديالو مناسب. وهادي ديال ديما البنات شي حاجة اللي تلبسوها هكا دائما تعمروا بها يديكم. كيجيو غزالين وفي نفس الوقت راقيين، زعما ماشي شي حاجة اللي يعني قديمة او لا، موديلات جداد زوينين بزاف. خلاص هذا ال gourmette البنات، راه هادو ال gourmette كلهم دابا صراحة تيجيو زوينين، لا بالنسبة لل bracelets ولا خواتم ولا gourmettes، صراحة هما اللي كيتمشاو بزاف تيجيو زوينين وما كاين لا حجر لا والو. بالنسبة لهذا الثمن ديالو 1700 درهم، 34000 ريال. وكاين هذا حتى هو نفس الثمن، حتى هو 34000 ريال البنات، 1700 درهم. وكاين هذا ديال الطروادي حتى هو على هذا الشكل. الثمن ديالو 1400 درهم، 28000 ريال البنات. اللي عجبكم من هاد الموديلات مرحبا، فقط ديروا لهم screen وتواصلوا معايا. بغيتو تشوفوا موديلات اخرين البنات راه كاين بزاف د الموديلات اخرين، ففقط تواصلوا معايا البنات في الواتساب ومرحبا بكم. ها هما ديروا لهم screen ومرحبا بالجميع. فكنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، تستافدوا منه كيف ما العاده، ومرحبا بكم دائما عند مجوهرات سماح، ودائما توصيل جميع المدن المغربيه، وعواشركم مبروكه، وتعيدوا ان شاء الله وتعاودوا باش ما تمنيتوا الصحة والسلامة والرزق والتيسير. ومرحبا بكم كاملين غزالات، تلاقاو غدا ان شاء الله اكيد فيديو جديد. بسلامه البنات.